مرحبا، يا هلا والله، اهلا وسهلا فيكم. انا اسمي سعد، للناس اللي بتتابعني اول مره. انا كنت مدمن سابق للمخدرات والحبوب، وعملت قبل هيك طريقه شرحت فيها كيف ايش اللي زبط معي لحتى اترك هاي المخدرات والحبوب. اللي حاب ترجع تشوف الفيديوهات بالتفصيل. واليوم راح نحكي عن موضوع جديد، راح نحكي عن موضوع مهم كثير، نحكي عن موضوع الشباب كثير ممكن توقع فيه، اللي هو موضوع الحشيش او الماريجوانا. في هاي الحلقه راح نشرح اول شيء عن الحشيش نفسه، من وين اجى وليش مسوق له بطريقه كبيره، وهل هو عن جد مضر ولا في فائده، واذا في فائده شو فايده. في البدايه بدنا نحكي عن موضوع نبات الحشيش او الماريجوانا. يعني النبات اللي بيجي منه الحشيش او الماريجوانا اسمه نبات القنب، الكنابس. نبات القنب بالعاده بينتشر في اكثر من بلد طبعا، ولكن بيختلف شكله، بيختلف حجمه، بيختلف لونه من بلد لبلد، وحسب الجو وحسب المناخ وحسب اصلا طريقه زراعته. بس ما بدنا نفوت كثير بتفاصيل زراعته، بدنا نحكي عن الاشياء المهمه. فراح نحكي انه اصلا نبات القنب بنقسم لثلاث اقسام، اهم قسمين منهم بيستخدموه كثير اللي هو الستيفا والانديكا. الستيفا والانديكا بيفرقوا عن بعض بكميه المواد اللي جواتهم. يعني انت المواد الفعاله المهمه في نبات القنب هي التي اتش سي والسي بي دي، هذول اهم مادتين. طبعا في مواد اخرى ثانويه، ولكن اهم مادتين هم التي اتش سي والسي بي دي. بالنسبه للتي اتش سي والسي بي دي بيختلفوا طبعا من الستيفا والانديكا، بيختلف المكونات من ناحيه المركبات، هذول التي اتش سي والسي بي دي. اللي كمان بيفرق من ناحيه ستيفا وانديكا انه الستيفا بتحسسك بشعور نشاط اكثر، يعني جسمك ما بيكسل لما تدخنهم. طبعا انا بحكي مش في البدايه، مش لاول مره بتدخن، لانه بالعاده اول مره بتدخن ما بيكون جايك الشعور اللي عن جد هو الفعلي لموضوع التدخين سواء حشيش او ماريجوانا. فنحكي موضوع الستيفا، انه الستيفا بيعطيك شوي شعور منشط زي ما بسموه، لانه هو ما بيثبط لك او ما بيكسر لك جسمك، هو برخي وبيعمل عقلك ريلاكس. احنا طبعا نحكي من ناحيه علميه كيف تاثيره على العقل، راح نيجي منه بالتفصيل اكثر. بعديها موضوع الانديكا، الانديكا بياثر على عقلك وبياثر على جسمك، فهو بنعسك وممكن يكسلك ويكسل جسمك، فبتحس انك انت بدك تنام او كثير تعبان. خلينا نفوت اصلا بتفاصيل التي اتش سي والسي بي دي وشو بيعملوا بالجسم، ليش انت اصلا بتحس بهاي المشاعر سواء من ستيفا او انديكا. بالنسبه للتي اتش سي، التي اتش سي هو فعليا بيرتبط بالنواقل العصبيه. يعني انت مثلا لما يجيك اوردر لجسمك لاي شيء بدك تعمله، بتنتقل طبعا الاوردرات عن طريق الاعصاب، من عصب لعصب، طريق نواقل عصبيه. هاي النواقل العصبيه بالعاده بس انت تدخن بترتبط معاها مواد زي التي اتش سي هاي الموجوده في الكنابس، وطبعا الها مستقبلات بروتين خاصه في الدماغ بتستقبلها. وهذا الموضوع الناتج عنه، عشان ما ندخل بتفصيل كثير، ببطئ استجابتك او بتبطئ سرعه استجابتك لاي شيء، وبتخفف طبعا شعورك باي شيء حواليك. يعني اذا كنت انت متضايق بتبطل متضايق، اذا كنت مثلا اصلا انت بدك تعمل شيء بتبطل بدك تعمل شيء، يعني بخف الشعور اصلا بشكل عام لكل شيء حواليك. هذا هو موضوع التي اتش سي. موضوع السي بي دي، السي بي دي طبعا هو ليش انا حكيت انه هو من اهم برضه المركبات الموجوده في القنب، لانه السي بي دي حاليا هو اكثر شيء بيستخدموه في الطب. السي بي دي ملوش تاثير سايكولوجيكال، يعني ملوش تاثير على مخك او على عقلك، ما بيرخيك وما كذا، هو بالعكس له تاثير بشكل طبي اكثر. فهسه البحوثات ماشيه عليه اكثر، واخر فتره هو المنتشر اكثر شيء في السوق موضوع السي بي دي وزيوت السي بي دي، لانه تستخدم في علاجات الاوجاع وفي علاجات ثانيه. ما بدي كمان ادخل بتفاصيلها لانه طبعا موضوع كثير كبير ولسه قيد الدراسه وقيد الابحاث. بس بشكل عام التي اتش سي هي اللي بتعمل لك الهلوسينيشن، وهي بتعمل لك الريلاكسيشن او التغيير في طريقه شوفك للاشياء وطريقه تفكيرك، او بشكل عام التاثير الكبير اللي بيجيك من وراء الدخان بيكون من ماده التي اتش سي. والسي بي دي اكثر تاثيره ما بتحس فيه، لانه تاثيره زي ما حكينا داخل في ميديكال ثينجز، يعني موضوع طبي وموضوع ما بتحس فيه كاحساس هسه، ولكن على المدى الطويل بيساهم في انه يسهل لك امور اوجاع ويخفف لك كثير من الاعراض. مثلا اذا كان في عندك امراض معينه، ما طبعا انا مش دكتور عشان احكي فيها، اذا حاب ترجع تشوفها على جوجل مليان ريسيرشات كثير عن موضوع السي بي دي. طيب ما دام احنا حكينا في النوعين المهمين بالنسبه لنبات القنب، طبعا زي ما حكينا في انواع ثانيه، ولكن اهم نوعين الستيفا والانديكا. حكينا شو الفرق بينهم. الانديكا بنعس الجسم، اما الستيفا بنشط الجسم. انا ما حكينا طبعا من اول مره تتعاطاهم على المدى الطويل، هيك اللي بيصير معك، او هذا معظم المدمنين بيحكوا عنه. وحكينا بعدين على المواد الفعاله الموجوده في نبات القنب اللي هي اهمها التي اتش سي والسي بي دي، كيف انه التي اتش سي هي اصلا الماده اللي بتعمل لك كل هاي الهلوسينيشن وتعمل لك كل الريلاكسيشن وبتغير من طريقه تفكيرك وشوفك للامور. اما السي بي دي اكثر داخل حاليا في مجال الطب، وما لها تاثير لحظي عليك لما تدخنها، او ما لها تاثير محسوس او ملموس. معظم الشباب بدخنوها اللي بيستفيدوا منها الماده او اللي بيدخنوا الماده عشانها هي تي اتش سي. فراح نحكي عن الفرق بين الحشيش والماريجوانا.
الحشيش هو عبارة عن مادة تقريبا صمغية بيلاقوها على الساق والأوراق وبيجمعوها ويطبخوها بأشكال مختلفة لحتى يعملوا بالعادة بلوكات. الحشيش بتكون جاية عن طريق بلوكات. أنا بحكي عن الحشيش المنتشر عندنا في الوطن العربي، أما برا ممكن تلاقيها في أمريكا في أوروبا بيبيعوها زي ما هي كزيوت أو كالصموغ، يعني شبه صمغية، بيبيعوها على حالتها الطبيعية زي ما هي. بالنسبة للماريجوانا هي الرؤوس أو فيك تسميها الأزهار اللي من هاي القنب، من نبات القنب. يعني الحشيش هو المادة الشبه صمغية الموجودة على الساق والأوراق، أما الماريجوانا نفسها هي تقريبا الرؤوس اللي شكلها زي الورد أو زي الأزهار، بقطفوها وبلموها وبطحنوها طحن لحتى تصير جاهزة إنه يعرفوا يدخنوها. طبعا كيف بدخنوا الحشيش او الماريجوانا؟ في اكثر من طريقه. بلفوها طبعا ممكن بسجاير، في ناس مكسوها مع توباكو، في ناس بدخنوها لا لحالها سك، في ناس بتدخنها برضه عن طريق بايب، وفي ناس اصلا بتعمل بايب من علبه بلاستيك او قنينه مي وبتدخنها لحتى يكون فيها على طول تسحب الماده ويجي التاثير سريع. واخر فتره كمان طلعت موضه الفيبس، ففي فيبس برضه بدخنوا فيها الحشيش او الماريجوانا، وفي لها محلات مخصصه بتبيعها خصوصا بالاماكن اللي موجوده فيها واللي هي فيها ليجل موضوع الحشيش والماريجوانا. ما دام حكينا عن موضوع ليجل ومش ليجل، معظم الناس المشكله اللي بتوقع فيها بيحكوا لك انه ما دام الحشيش ليجل في هولندا، ما دام الحشيش ليجل في اماكن كثير من العالم، طيب ليش احنا عندنا بيمنعوه في الوطن العربي؟ وهل هو عن جد مضر؟ ومعظم الرابرز او معظم الناس اللي موجودين على الميديا بيسوقوا كثير، خصوصا الناس اللي بتحبه. يعني بالعاده بتلاقي الناس اللي بتحب الاشي دائما بتسوق له ودائما بتحكي عنه كويس، لانه معظم الناس ما بدها تكون لحالها. انت لما تمارس اي رياضه او اي اشي بتحبه، هوايه او حفله بتحب تروح عليها، بتحب دائما تنشر وتفرجي الناس انك انت مبسوط. فهل هذا عن جد انبساط؟ هل الحشيش والماريجوانا مفيد؟ وليش اصلا هو ليجل؟ عشان ندخل بتفاصيل اكثر على الموضوع، موضوع الليجل هو اصلا هذا الموضوع موضوع سياسي اقتصادي، وبرضه فيه حمايه من جهه الحكومات. اختصر عليك الموضوع، يعني بيحكوا لك انه الاماكن اللي طبعا رخصوا فيها الحشيش بالعاده قلت فيها نسبه الجريمه، قلت فيها نسبه ادمانات الافيونات الثانيه بنسبه تقريبا 20%. فبالنسبه لهم هذا الموضوع حمايه من الاوفر دوز، لانه الحشيش ما له اوفر دوز. الحشيش والماريجوانا مش ممكن تموت منه، يعني شو ما دخنت ممكن يجيك بانيك اتاك، ممكن يجيك هالوسينيشن، بس ما بتموت، اخرتها بتنعس وبتنام. فهم عشان يحموا الناس من استخدام المخدرات الثانيه وعشان يخففوا نسبه الجريمه، هذا الاشي كثير مفيد لهم. من ناحيه ثانيه، من ناحيه اقتصاديه، لانه هم لما يفرض ضريبه على هذا الموضوع اوريدي الديلرز بتبيع، فبيحكوا احنا ليش ما احنا نقلل الجريمه وبنفس الوقت نقلل ادمان الناس على الشغلات الثانيه المضره اللي ممكن يجي منها اوفر دوز ويموتوا، وبنفس الوقت ناخذ فلوس، نفرض ضريبه عليهم وننظم الموضوع ونستفيد ماديا. بندعم احنا اهل البلد وبندعم الامور برضه الثانيه سواء كانت صحيه رياضيه موجوده في المدينه. فبحكي لك معظم المدن او الولايات اللي بحكي عن امريكا اللي سووا فيها ليجلايزيشن لموضوع الويد او الماريجوانا ازدهرت اقتصاديا وخفت فيها النسب زي ما حكينا الجريمه والادمانات والاوفر دوزات تبعت الاشياء الثانيه. فليش لا؟ يعني من هذا الباب هم فكروا فيها. تعرف انت الغرب سواء اوروبا وامريكا واي مدن ثانيه متطوره بتحب دائما انها تفرض وتشوف شو الفوائد وشو الضرر، اذا دائما الفائده اكثر من ضرر بروحوا مع الفائده. هو بيحكي لك ما دام الموضوع موجود والناس بتدخن خلينا احنا نستفيد ماديا. اما بالنسبه للناس اللي بتسوق له سواء كانوا مغنيين او رياضيين او في ناس كثير حتى موجودين بيلعبوا يو اف سي واثليتس يعني قويين، ليش بيسوقوا لهم؟ هذول الاثليتس او هذول الرياضيين والناس المشهورين بيكون يا لهم شركات لها علاقه في الماريجوانا بتصنع وبتصدر وبتبيع، فبدهم يعملوا حمله دعايه كبيره، يا بيكونوا سبونسرد من هاي الشركات وبدهم يستفيدوا منها. وفي عندك النوع الثالث الاخير اللي هو المسكين، لا مستفيد ماديا سواء فاتح هو شيء له او لا ماخذ سبونسرشيب، بالعكس هو عم بيسوق من باب انه هو بتباهى بالشيء اللي بيعمله. وبالعاده المعروف عندنا انه الواحد لما يكون تعيس ما بيحب يكون لحاله، ما بيحب يحس بالتعاسه لحاله، ونفس الوقت ما بيحب يحس بالسعاده لحاله. فهو بالنسبه له عم بدخن، عم بنبسط، فكر هاي هي السعاده. هو بس حاب زي ما حكينا انه يشارك الناس بالاكسبيرينس تبعه، وبرضه بشوف هذول الرابرز والناس الايدولز تاعونه عم بيغنوا بالموضوع او عم بيمدحوا في الموضوع، عم بيشهروا فيه، فهو بيحب يكون بارت اوف ذا كوميونتي. شو بصير لك اول ما تدخن حشيش او مدخن ماريجوانا؟ بالنسبه لتجربتي الشخصيه في موضوع الحشيش والماريجوانا، انا كثير دخنت حشيش وكثير دخنت ماريجوانا، بس ما عمري تعلقت فيهم لاني كنت متعلق في اشياء ثانيه، فكانوا هذول زي شيء اديشنال او اكسترا بيجي باي ذا واي مع الشغلات الثانيه. ما عمري الحمد لله تعلقت فيه، ولكن برضه شفت ناس ومر علي ناس كثير تعلقوا فيه، ناس قراب علي وناس بحبهم سواء اصدقاء او ناس يعني كثير كلوز
فبعرف عنه كثير وبقدر افيدكم شو اللي بصير عنه، هل هو عن جد مضر او لا. راح اجي احكي عنها في النكست وان. اول مره انت بتدخن حشيش او بتدخن ماريجوانا، في ناس كثير بيجيهم بانيك اتاك. هذا البانيك اتاك هو فعليا بحس حاله بده يموت، بحس حاله قلبه بدق بسرعه، مش قادر يتنفس، بيروح على المستشفى. في حالات كثير طبعا بيروحوا على المستشفى اول مره لما يدخنوا، او حتى لما ياخذوا، طبعا في ناس بياخذوا جامي بيرز ما بيدخنوا دخان، او شوكليت براوني شوكليت اذا كان هو في هولندا او في مكان فيه ليجل زي مثلا الولايات الموجوده في امريكا، بتلاقي اخذ او اكل الشوكولاته البراوني او الجامي بيرز. كثير ناس بيجوا نوبات هلع زي ما نسميها البانيك اتاكس، وبدخل في هالوسينيشن وبيكون خايف انه يموت. هو فعليا ما راح يموت هذا الاشي، بس هذا هو بالعاده بيحصل مع الناس اللي بدخنوا اول مره. طبعا مو كل الناس، هذا جزء منهم، بس الناس الطبيعيين او اللي بدخنوا اول مره وبيكون الموضوع طبيعي بحس انه شوي هلوس، بحس انه الامور بطأت معه، الزمن صار بطيء، صار يسمع الاصوات بطريقه اكبر، كل شيء عنده الالوان صارت اوضح. هو اللي بصير معك انه هاي النواقل العصبيه زي ما حكينا التي اتش سي بياثر عليها وببطئ احساسك بكل شيء حواليك، فانت بتحس بالشيء بيرجع بتكرر مرتين. يعني لما احكي انا مرتين بتكون تسمع مرتين. طبعا نوعا ما فيها الوسينيشن، في هيك تهيؤات بتصير لك. في ناس زي ما حكيت بيجيهم بانيك اتاك، في ناس بالعكس بينبسطوا فيها وبتناسبهم، بتناسب تفكيرهم. طبعا ممكن مش من اول مره، ممكن من ثاني او ثالث او رابع مره يقدر يحصل على الشعور الحلو زي ما هم بيسموه، او زي ما انه حنسميه بناء على تسميتهم لإله. راح يكون في جزء ثاني راح احكي لك عن تجربتي الشخصيه مع الحشيش، والناس اللي حوالي اللي ادمنوا عليه كيف كانوا يحسوا، شو صار معهم. راح احكي عن هذا الموضوع بالتفصيل بهاليومين القادمات، فلا تنسى سبسكرايب في القناه. بشوفك على خير، سلام.